هو انت اللي بس حزين وشايل الهم على كتفك؟ ما غيرك من البشر ملايين وبيعافروا كتير زيك، محدش في الحياة دي اختار يعيش عيشته اللي على كيفه. في ناس كانوا طول حياتهم فوق ونزلوا في لحظة وداسوا، مفيش ضمانات تكون على طول في أعلى مكان على الدنيا. يا عم الدنيا دي أصلا هتمشي في لحظة وفي ثانية، وتفضل طول حياتك ليه تلوم نفسك على حالك وإنك مش عارف توصل تحقق كل أحلامك؟ طالما بتعمل اللي عليك فما تشيلش بقى نفسك، وتفضل كل حبة تقول أنا ليه حالي مش ماشي، ما ربك قسم الأرزاق ووزعها على عباده، هتمشي يمين هتمشي شمال فرزقك جاي في الآخر. فسيبها يا عم بقى لله وما تمكتش على نفسك، ومين ضامن يعيش بكرة عشان يزعل على امبارح؟ تضيع وقت ليه على الحزن؟ ومن انت الزعل دايم؟ ده بعد العسر بيجي اليسر، وفوقك رب بيك عالم. وخد من الدنيا أحلاها وعيش اللحظة والحالة، وافرح باللي مكتوب لك، هتبقى الرزق أن جالك. وزي ما نفسك انك تبقى في العالي، ففي غيرك كتير نفسه يكون زيك ومش عارف. ما تبقاش في الحياة عايش تلوم نفسك على الحال اللي مش عاجبك. في ناس بتموت من التفكير في أحزانها، وناس راضيين يعيش الحزن بسعادة، وناس بتبص على العاليين وتحسدهم، وناس فقراء وعايشين عالي برضاهم. ورزق الناس ماهوش بالمال، هتفرح يعني لو عندك شكاية رز لكن ممنوع تدوق منه عشان مرضان؟ هتفرح يعني لو ساكن في قصر كبير وجواك هم ما يعالجوش بشر إنسان؟ محدش في الحياة جوكر وبيقش اللي فيها كله على كيفه، ده رزق مقسمه الخلاق ومتقدر نصيبك فيه وبالصوبع. تعيش راضي تكون مرتاح، يكون ربك عليك راضي، وقلبك جوه منه سعادة من الأفراح، وتحصد خير يشيل نادي. تعيش مش راضي عن حالك، هيبقى الهم عايش فيك ومش هيروح، وروحك كل يوم عايشة في بحر عذاب، وتلقى الهم من دوبك ولازق فيك. وافرح باللي انت عليه ومقسوم لك، وعيش الحب ليل ونهار، وسيب الدنيا تعمل كيف ما يحللها، هتبقى في لحظة أنجالك مطر في الدار.